في هذا الفيديو غنعطيك احسن التوقعات اللي يمكن لك تلعب عليهم نهار السبت. البارسا غتلعب الماتش ديالها ضد مايوركا نهار السبت. البارسا في المقدمة ديال الترتيب ما كتنافس مع حتى واحد ب 37 نقطة، غادي يدخلوا الماتش وهما مرتاحين. مايوركا السجل التهديفي ديالهم كبير مع اشبيليا راه ماركاو 4، واخا لاعبين ضد البارسا ما غيكونوش متحفظين دفاعيا حيت كيماركيو. الماتش غيكون مفتوح وغيكونوا بيوت كتار. احسن توقع لهذا الماتش هو البارسا تربح والاهداف يكونوا اكثر من 3. وندوزو البريمير ليغ، المان يونايتد ضد توتنهام، مواجهة قوية بين جوج فرق عندهم قوة هجومية مزيانه. الاحصائيات كتبين بلي بزاف ديال الماتشات ديالهم كتسالي باكثر من 3 البيوت، وزيد عليها كاين احتمال كبير باش يسجلوا الفرقات بجوج. مانشستر يونايتد باين عليه تحسن في الهجوم، خصوصا مع الاداء الكبير اللي كيقدمو ماتيوس اللاعب اللي كيسجل وكيصنع الفرص. ومن جهة اخرى توتنهام باغي يرجع للطريق الصحيح حيت النتائج ديالو في الفترة الاخيرة ما كانتش مستقره. كنتوقع يكون الماتش سريع وفيه فرص من الجهات بجوج، ممكن نشوفوا فيه اهداف كثيرة. افضل توقع لهذا الماتش هو اليونايتد ما تخسرش ويكون في الماتش اكثر من 2 البيوت. ماتش الوولفز ضد تشيلسي كيبان غادي يكون فيه تفوق واضح لفريق تشيلسي على الوولفز. الذئاب اللي الموسم ديالهم ما كانش مزيان من البداية ديالو، حتى لدابا عندهم غير ربح واحد في الدوري. تشيلسي كيجي لهذا الماتش وهو اقوى وافضل في الترتيب، ومن بعد ما ربحوا بزاف ديال الماتشات، وفي هذا الماتش عندهم فرصة باش يربحوا بسهولة ويوصلوا لل poteau ديال الوولفز. التوقعات كتشير باللي تشيلسي ممكن يربح بلا ما يدخل عليه حتى بيت، حيت الفريق عنده squad هجومية مزيانه وقدر يسجل في بزاف ديال الماتشات اللي فاتوا. افضل توقع لهذا الماتش هو تشيلسي تربح ولا تتعادل. الارسنال وساندرلاند، التوقعات كتقول باللي ارسنال هو الفريق اللي عنده الافضلية باش يربح في هذا الماتش، حيت الفريق متصدر الدوري وهو الاقوى هجوميا والدفاع ديالو زوين، وهذا الشيء كيعطيه فرصة كبيرة باش يدي 3 نقاط. من جهة اخرى ساندرلاند باغي يقدم اداء قوي ويدافع مزيان في ال terrain ديال الارسنال، ولكن نسبه الفوز ديالهم كتبان اقل بزاف مقارنة مع الارسنال. النتيجة بحال 2-1 ولا حتى 3-1 لصالح ارسنال ممكنة. اخر مرة ساندرلاند ربحت الارسنال خارج الديار كانت في 83، يعني الخسارة ديال الارسنال راه ما يمكنش توقع. افضل توقع هو الارسنال تماركي ولكن قل من 3 البيوت. كان هذا هو الفيديو، كنتمنى لكم حظ موفق، تهلاو في ريوسكم.